السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله موضوعنا عن المقارنة ما بين لقاح سينوفاك الصيني ولقاح فايزر الأمريكي. في الفيديو ده هنتعرف إيه الفرق بين الاتنين، إيه الفرق في درجة الفاعلية، إيه هي المضاعفات بتاعة اللقاحين، طرق الحفظ، إزاي هم بيعملوا وقاية لجسم الإنسان. كل الحاجات دي كلها هنتعرف عليها في الحلقة دي. طيب بالنسبة لسينوفاك الصيني، ده بيدي فاعلية لدرجة 51% من أعراض كورونا، لكن بتصل هذه الفاعلية إلى من 90% ل 100% للحالات الشديدة والحالات التي تحتاج لمستشفى. بينما لقاح فايزر الأمريكي ده بيدي فاعلية حوالي 95% من أعراض كورونا، وتصل ل 100% من الحالات الشديدة لكورونا أو اللي تحتاج لمستشفى. طيب بالنسبة لسينوفاك الصيني واللقاح الأمريكي فايزر، الاثنين نجحوا في الاختبارات الأولية على الحيوانات، وتم تحديد الجرعة المناسبة، وتم تحديد درجة الأمان. بعد كده انتقلوا إلى مراحل التجارب على الإنسان، ونجحوا في المرحلة الأولية اللي هي ما قبل 100 شخص، ونجحوا في المرحلة الثانية اللي هي من 100 شخص ل 1000 شخص، ونجحوا في المرحلة الثالثة اللي هي من 1000 شخص ل 10000 شخص. وتم التصريح الطارئ للاستخدام لفايزر الأمريكي ولسينوفاك الصيني. لكن بالنسبة لفايزر الأمريكي نجح في الآونة الأخيرة إن هو ياخد الاستخدام الدائم بالنسبة للقاح. وده معناها طبعا دي شهادة اعتماد قوية بالنسبة للقاح فايزر الأمريكي. بالنسبة للقاح الصيني لغاية دلوقتي الكثير من الدول الأوروبية والأمريكية لا تعترف به، وفي حالة السفر ليها بتمنع اللقاح الصيني وما بتعترفش بيه. طيب بالنسبة للقاح الصيني، هو فعال بدرجة 51% لحالات كورونا ذات الأعراض، وبتصل لحوالي من 90 ل 100%. أما بالنسبة لفايزر 95% للكورونا ذات الأعراض، وبتصل ل 90% أو 100% للحالات اللي هي الشديدة أو اللي هي تحتاج لمستشفى. بالنسبة لهم هما الاثنين في فرق في التصنيع. بالنسبة للقاح سينوفاك الصيني، التصنيع تقليدي زي ما كنا بنصنع زمان، بناخد الفيروس ونموته وناخد أجزاء منه اللي هي القشرة الخارجية اللي بتحتوي على البروتين الشوكي، ونحقنها في جسم الإنسان. يقوم الجهاز المناعي يتعرف على هذه الأجسام الغريبة ويبتدي يطلع أجسام مضادة ضدها، وبالتالي يبقى احنا كده نجحنا في الحصول على أجسام مضادة ضد فيروس كورونا الأصلي. أما التكنولوجيا الحديثة اللي اعتمدتها شركة فايزر، إن هي عملت بالهندسة الجينية المسنجر ار ان ايه، اللي هو الشفرة الجينية لتصنيع البروتين الشوكي بتاع فيروس كورونا. وبالتالي بعد تعديلات على الشفرة الجينية دهيت، ابتدت تغلفها بطبقات دهنية وتحقنها في جسم الإنسان، وبالتالي وصلت الشفرة الجينية للخلايا الدفاعية اللي هي ماكروفاج، وبالتالي ابتدت تظهر على سطح الماكروفاج البروتين الشوكي. تنبه لهذا الخلايا الدفاعية الأخرى اللي اسمها التي هيلبر سيلز، وبالتالي التي هيلبر سيلز ابتدت تنبه خلايا أخرى اسمها بيتا سيلز، والبيتا سيلز ابتدت تتكاثر وتنبه خلايا أخرى اسمها البلازما سيلز، اللي هي مسؤولة عن تصنيع الأجسام المضادة ضد فيروس كورونا، أو ضد البروتين الشوكي اللي احنا حقناه، او اللي احنا اساسا صنعناه من الخلايا الدفاعية بعد حقن الشفرة الجينية. وبالتالي احنا حصلنا على اجسام مضادة ضد فيروس كورونا
بتبتدي بعد كده في خلايا تانية اسمها التي كيلر سيلز او تي كيلر سيلز 8. دي بتموت الخلايا الدفاعية اللي بتحتوي على الشفرة الجينية، وبالتالي يبقى احنا تخلصنا من الشفرة الجينية اللي احنا كنا حققناها، ونجحنا في الحصول على أجسام مضادة ضد فيروس كورونا. طبعا ده تكنولوجيا حديثة جدا جدا، وتطور كبير في اللقاحات. وزي ما احنا شفنا استغراق تصنيعه ما خدش سنة تقريبا، لكن بالنسبة للحفظ بتاع اللقاح محتاج -70 تحت الصفر. طبعا ده صعب شوية بالنسبة للدول النامية والدول الفقيرة ان هي ينتشر فيها لقاح بالتكنولوجيا الحديثة دي. بينما لقاح سينوفاك الصيني بيتم حفظه ما بين درجتين مئوية ل8 درجات مئوية، يعني في الثلاجة العادية. بالنسبة للسينوفاك الصيني احنا بنضيف جرعتين ما بينهم وبين بعض حوالي 3 أسابيع. كذلك لقاح فايزر الأمريكي بنضيف جرعتين ما بينهم وبين بعض حوالي 3 أسابيع. بالنسبة مين اللي احنا ما ندهوش لقاح سينوفاك أو لقاح فايزر؟ بالنسبة للقاح سينوفاك أو لقاح فايزر احنا ما بندهوش للحالات اللي حصل فيها حساسية شديدة من مكونات اللقاح، أو لو المريض ده عنده ارتفاع في درجة الحرارة أكتر من 38.5، أو للناس اللي لسه عندها أعراض فيروس كورونا. فإحنا برضك ما بننصحش بإن إحنا نديهم لقاح سينوفاك أو لقاح فايزر إلا لما تمر فترة كافية من 3 شهور ل6 شهور تقريبا. طيب بالنسبة للقاحين، أولا لقاح سينوفاك احنا بنديه من سن 18 سنة لسن 60 سنة. للي اكتر من سن 60 بننصح بان هو يتم متابعة حالته طبيا. بالنسبة للي اقل 18 سنة لا، بننصح ان هو ما ياخدش سينوفاك الصيني، لانه ما دخلش في التجارب الاولية على درجة الامان والفاعلية في اقل من 18 سنة. لكن حاليا بتتعمل دراسات على المرحلة السنية دي. طيب بالنسبة للقاح فايزر الأمريكي، هم نجحوا في عمل الاختبارات على الأطفال، وبالتالي هم خدوا تصريح بإعطاء الأطفال من سن 12 سنة لغاية سن 18 سنة. وهم أساسا اللقاح الأمريكي بيتاخد فيما فوق سن 60 سنة، وايضا بيتاخد الحالات اللي هي ذات الامراض المزمنه، زي الالتهاب الرئوي المزمن، او الالتهاب الكبدي المزمن، او الالتهاب الكبدي المزمن. كل الحالات دي كلها بيصرح باستخدام فايزر، او ايضا بيصرح باستخدام سينوفاك الصيني. مفيش مشكله في اعطائه للحالات دهيت، وايضا لاعطائه للحالات بتاعه مرضى السكر او مرضى الضغط. طيب بالنسبه للحامل والمرضع والسيدات اللي بترضع، بينصح في الحالتين بان احنا اساسا نتجنب الحوامل والمرضعات، ويعني سواء في حاله سينوفاك او في حاله فايزر. وايضا بالنسبه لهم بينصح باعطائهم في حالات معينه، زي السيدات الحوامل اللي هم معرضين اكتر لخطر العدوى، او اللي هم عندهم امراض مزمنه. بالنسبه لفايزر، بالفعل تم تجربته على مئات الالوف من السيدات الحوامل، وتم يعني التجربه الى حد كبير نجحت، وبالتالي حتى انجلترا بتديه للسيدات الحوامل، وفي اوروبا بيدوه للسيدات الحوامل، مفيش منه اي مشاكل. ايضا بالنسبه للسينوفاك حتى لو اديناه للحوامل او للسيدات اللي بترضع، ايضا لم يبلغ عن مشاكل خطيره بالنسبه لهم. وايضا منظمه الصحه العالميه سواء كانت في حاله سينوفاك او في حاله فايزر لا تنصح بعمل اختبار حمل
قبل التطعيم، ولا تنصح بان احنا تتوقف السيدة المرضعة عن الرضاعة. بالنسبة للاتنين بيعملوا بعض الآثار الجانبية، زي مثلا ارتفاع في درجة الحرارة، حمى، في بعض الأحيان تكسير في الجسم، في بعض الأحيان مغص، إسهال، قيء، غثيان. في بعض الأحيان أيضا بالنسبة برضك لفايزر وسينوفاك بيحصل تورم في مكان الحقنة، في بعض الأحيان احمرار وألم في مكان الحقنة. لكن كل هذه الأعراض أعراض مؤقتة، سواء كانت في فايزر أو في سينوفاك، وممكن لو خدنا باراسيتامول الحالة بتتحسن وبيشفى المريض. لكن تم الإبلاغ عن بعض الحالات بالنسبة للقاح فايزر الأمريكي، حالات نادرة جدا، إن بيحصل في بعض الأحيان تورم في الغدد الليمفاوية، في بعض الأحيان حساسية شديدة من الجرعة الأولى، في بعض الأحيان حصل التهاب في عضلة القلب، وفي بعض الأحيان حصل التهابات في الغشاء الطاموري المغطي للقلب. ولكن كل الحالات دي تعتبر نادرة جدا جدا، وبتيجي عادة في فترة الناس الشباب، الذكور أكتر من سن 18 لسن 25 سنة تقريبا. وأيضا تم الإبلاغ عن بعض الحالات حصل لها شلل بالعصب السابع، ولكن أيضا تعتبر حالات نادرة. بالنسبة للقاحين، أولا بالنسبة للقاح الصيني تم انتشاره في العديد من الدول النامية في أفريقيا وفي آسيا وفي أمريكا الجنوبية، ده نظرا لرخص سعره، وفي نفس الوقت نظرا لأن هو بيتحفظ في الثلاجة العادية. لكن لا يصرح بالسفر للدول الأوروبية أو لأمريكا لو أنت واخد سينوفاك الصيني. بالنسبة لفايزر الوضع مختلف طبعا. أي حد مسافر لو خد فايزر مسموح ان هو يسافر في أي مكان في العالم. فايزر معتمد من كل الدول العالم تقريبا ما عدا الصين، هي ما بتعترفش غير باللقاحات بتاعتها. ايضا بالنسبة للمضاعفات بتاعة فايزر، احنا بننصح اي حد خد لقاح فايزر لو حس او شعر بخفقان في القلب او الم في الصدر او سرعة في ضربات القلب او الم شديد في الصدر او ضيق في النفس، ان هو يسارع لاقرب مركز طبي. عادة المضاعفات بالنسبة للسينوفاك، اولا الرصد بتاعها مش زي طبعا فايزر في الدول المتقدمة، لكن حتى الآن لم يتم الإبلاغ عن مضاعفات خطيرة بالنسبة للسينوفاك الصيني. وطبعا دي نقطة أيضا بتؤخذ على اللقاح الصيني، وبالتالي الأوروبيين أو الأمريكان ما بيعترفوش قوي بيه، وبيقولوا إن الرصد بتاع المضاعفات بتاعته يعتبر ضعيف في الدول النامية. طيب بالنسبة ده ما يمنعش إن إحنا أساسا بالنسبة للقاح الصيني أو للقاح الأمريكي إحنا دايما ننصح بإن أي لقاح يتوفر ليك خده، ما تستناش لقاح أفضل. بالنسبة للقاحين هما الاتنين نجحوا في مقاومة أو المناعة ضد دلتا المتحور. طبعا دي نقطة مهمة جدا جدا، لأن في لقاح فايزر احنا بنقدر نتحكم في الشفرة الجينية بدقة، وبالتالي لما بتظهر متحورات جديدة بيبقى سهل على الشركة المصنعة ان هي تطور من الشفرة الجينية بتاعتها، وبالتالي ده بيحمينا من المتحورات الجديدة. ايضا بالنسبة للقاح الصيني فهو نجح في الحماية من متحور دلتا، ولكن بدرجة اقل من الفيروس كورونا العادي. لكن احنا بننصح بالنسبة سواء فايزر او للقاح الصيني ان احنا ايضا ما نعتمدش اعتماد كلي على ان احنا خدنا التطعيم. لا، في حالات بيجي لها كورونا حتى لو هي متطعمة، وبالتالي احنا بننصح ان هم الناس دي هي ايضا تلتزم
بالارتداء الكمامة، وتلتزم بغسيل الأيدي باستمرار، وتلتزم بالبعد عن الازدحام وتجنب الأماكن المزدحمة والحفاظ على التباعد الاجتماعي. طبعا في احنا عرفنا طبعا ان بالنسبة لفايزر الامريكي احنا بنديه من سن 12 سنة، لكن في دراسة حالية ابتدت على سن من 5 سنين لسن 12 سنة. طبعا احنا عارفين ان احنا منتظرين نتائج هذه الدراسة لانها تهمنا جدا جدا، لان احنا عارفين ان متحور دلتا الجديد ده بينتشر اكتر في سن الاطفال وسن اطفال المدارس، وطبعا ده بيشكل مشكلة، لان احنا عارفين ان دلتا المتحور ده بينتشر بسرعة شديدة جدا وبيأثر اكتر على الاطفال والشباب. فاحنا في انتظار نتائج هذه التجربة. بالنسبة للجرعة الثالثة سواء كانت لفيروس للقاح فايزر او لقاح سينوفاك، هو تم اعطاء فعلا او تم الترخيص لاعطاء جرعة ثالثة في الولايات المتحدة الامريكية للناس اللي هي عندها المناعة بتاعتها ضعيفة، او للحالات اللي هي الناس الكبار في السن. وايضا في اسرائيل وايضا في بعض الدول وافقت على اعطاء جرعة ثالثة لفايزر لتعزيز المناعة. بالنسبة لسينوفاك الصيني، هو في دراسة حاليا، لان احنا اساسا بندرس فترة الحماية بتاعته قد ايه، ففي دراسة على اعطاء جرعة ثالثة لسينوفاك الصيني، ولكن حتى الآن لم تظهر نتائج هذه الدراسة. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.